الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفلق قل أعوذ برب الفلق ما خلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب فاتات في العقد ومن شر النفاثات في العقد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. كتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب
يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون